كتعجبني الزعامه والسنطيحه د عمي مجيدو، اما منوش جوج دوروا هاد البسيطة كاملة ما تلقاوش بحالو. اكسلات المدة اللي عطاها عمي ترامب، هو ما دار والو مع المغرب، ما جلسوا فوق طبله، ما جلسوا فوق كرسي، ما جلسوا فوق حصيره، والو. الجبهة والسنطيحه اشي كره عمي مجيدو، والله ما باغي يتعلم. ها صاحبك مادورو شتي اش داروا فيه؟ هزوه من القرفاده، ماشي بوحدو هو والمدام. ولا انت تكون اللي خديتي 50 مليون دولار بعتيه، تتموت على الفلوس، تبيع الزهرة على ود القرمومه. على نتوما ما في خباركمش شي ريوس كبار حتى امريكا كاينين في المغرب. لا ما كنهضرش على FBI، لا لا لا، داك الشيء خلي كاس افريقيا، كاس العالم، المجال الامني، التنظيم، هذاك الشيء خلي بوحدك. كنهضر لك على حاجة واحدة اخرى. وصلوني اخبار من مصادر موثوقة. لاش جاو؟ مهم في الايام المقبلة القريبة غنسمعوا شي اخبار، والله اعلم. تحليلي الشخصي، عمي مجيدو نصيحة، بقى تبات بال costume، والمدام ما تلبسش البيجامه، باش الا هزوكم تهزو بواحد المظهر لائق مناسب، تبانوا بعدا في الصحافة باقص. والمهم نحن في انتظار الاخبار الساره. Peace.